واخا لاله فاطمه، كنتي حاضره في المهرجان ديال عبد الصمد الكلفاوي، وفي ديك الوقت اللي وقع ديك الفوضى العارمه ووقع تدافع ووقع مجموعة ديال الامور اللي تعطاتها واحد البعد اخر وتعطاتها تفسيرات اخرى بانهم ارهابيين، بانهم انت كنتي حاضره من الاول كما كتقولي انت، تقدر تفسري لنا الراي العام شنو وقع بالضبط؟ انا كنت واقفه، ما كانت لا فوضى في العرايش ولا حتى شي حاجه. فين كنتي واقفة بالضبط فاطمه؟ واقفة حدا الباب ديال المنصه، الباب من كيدخلوا الناس، فيها المخزنيه وفيها البوليس. ما كانوش الدراري ديال الكنفاوي حيدوهم. بقى المخزن اللي واقف. شوية الناس تعرمت بالبطاقه، بقاو كيقولوا لهم البوليس غادي يدخلوا غير موالين الدعوة اللي عندهم هذيك اللي البطاقة اللي فيها اللي بحال دابا بنات لاله منانه. اللي فيها بنات لاله منانه هذوك راه ما غاديش يدخلوا. الدراري عندهم البطاقات وهما ما خلوهمش يدخلوا مخازنيه. شوية الرواية كي بدات مخازني شد حديده، هذيك الحديدة اللي واقفة، وبقى كيضرب بها والنساء، وراه حتى النساء ضربوا. ديك الساعة ضربوا النساء، ضربونا حنايا واقفين في الباب. بقاو كيضربوا الدراري، بقاو كيقولوا لهم ما تضربوناش. جيت انا هضرت مع واحد المخازني، قلت له شوف اتقى الله راه غادي يقتلونا هنايا. قلت له اتقى الله ما تجبدوش الدراري، الدراري ما دايرين حتى شي حاجة، خصهم يدخلوا يتفرجوا، عندهم بطاقات، علاش كتضربوهم؟ ما تضربوش الدراري، هضروا معاهم غير بشوية، قولوا لهم راه الكراسة ما كايناش بالصواب باش ما تنوضش الفوضى في العرايش. واخا كملنا بالضبط شنو وقع باش وقع ديك التدافع كامل وهذا؟ ديك التدافع العسكر شبروا الزراوط وبقاو وهجموا هجموا علينا وبقاو كيجريو عليهم النساء، بقاو جاريين. بقاو كيجريو على ديك الشبان اللي كانوا باغيين يدخلوا. هذوك الشبان اللي باغيين يدخلوا بقاو جاريين عليهم وضربوهم. ضربوا ديك الدراري. الدراري طلع لهم الدم، بقاو كيغوتوا علاش كتضربونا. شوية بقيت كنسمع ديك التهراس. الدراري بداو كيغوتوا. انا بقيت شاده الحديدة وبقيت واقفة حدا الباب. واخا المخازني كيجرني كنقول له واش بغا، واش انا مرا كبيرة غادي كتقول لي سير بحالك، فين غادي نمشي انا في وسط هاد الفوضى؟ هذه هي البداية ديال هذه هي البداية، ما كايناش شي حاجة اخرى. هذه هي البداية، بدات صغيرة. وولات الناس كاينه اللي هربت، يعني غير شافوا الناس هربانه. اذا هذه القضية هذه اللي كيروجوا بان صحابي الحي وصحابي لا، ما كاينه لا احزاب، ما كاينه لا مهرجان، ما كاينه لا سنيين، ما كاينه حتى شي حاجة. راه هما كيقولوا كاينه la coptère دازت كتضرب بالحجر راكبين فيها السنيين، ما كايناش هي. هذيك العمارة كانوا الدراري طلعوا للعماره وبقاو كيضربوا بالحجر، ما كايناش. الدراري اللي ضربوهم المخازنيه بقى فيهم الحال، عيطوا لصحابهم وهما راه كيعرفوا هذا الشيء راه غادي يوقع. ما خصهمش نهار اللي تكون شي حاجة في العرايش المخزن خصو هو خصو يكون مؤدب، هو الاول. وانا اقسم بالله العلي العظيم وهذا الصباح هذا ماشي غادي نكذب، راه هذه هي البداية، راه ماشي نكذب.